ولادكم قريتوهم، ولاد الشام كلختوهم، ولاد الشام كلختوهم، ولاد الشام كلختوهم، ولاد الشام كلختوهم، ولادكم سكنتوهم، ولادكم سكنتوهم، ولادكم سكنتوهم، ولادكم سكنتوهم، ولاد الشام شردتوهم، ولاد الشام شردتوهم، ولاد الشام شردتوهم، ولاد الشام شردتوهم. بعد الممارسات اللي كتمارس هذه الدولة القمعية في حق جميع الحركات الشعبية والبديل الوحيد اللي كتقدم لهذا الشعب ألا وهو الاعتقال والقمع الثروات والحبس، وكيف كنشوفوا جميعا أن الشعب المغربي طاح عليه واحد الدل، كنقولوا حنا دل وما كاينش شي دل طاح على هاد الشعب اكثر من هذا اللي كيطيح دابا، وغادي نقولوا قصيده بعنوان سيف الدل. صفيقات سيف الدل تسل، سيف الدل تسل وخرج من المسل، اخرق الحشا وقطع الوصل، يبعث الكلام ويلعب بالحروف، يعزف على اوتار الخوف، يبعث الكلام ويلعب بالحروف، يغزل فينا غزل الصوف. سيف الدل تسل، سيف الدل تسل وخرج من النسل، اخرق الحشا وقطع الوصل، يعزف على اوتار الخوف، يبعث الكلام ويلعب بالحروف، يغزل فينا غزل الصوف. مناش خايف وعلاش الخوف، اخرها حفره خرقها دراع والعرض شبر وربعة صباع، خايف لا تموت كاع غنموت وكاع. كاس صبر عمرو فاض، كاس صبر عمرو فاض وغلب لك حل على البيار، قبر غريب ولا شكاره خاويه، فين عمر القسمه كانت مساويه، ياك نتوما السياد وحنا الرعاع، نتوما على الشبعه وحنا الجياع، نتوما الزبده فوق من كاس الحليب وحنا حتلنا في القاع. بلادي بلادي وكيف الوزيعه وزعتوها شياع، هادي هذا ودي لداك وهادي لداك، هادي لهذا وديك لهذا وهادي تاع، عمر الحق ما كان عطيه، عمر الحق ما كان عطيه، ونود ناخذوه بالدراع. وتحيه نضاليه. يا المخزن الحق باين، يا المخزن الحق باين، ويا يخضع شعبو خاين، يا يخضع شعبو خاين، ويا المخزن الحق باين، يا المخزن الحق باين، ويا يخضع شعبو خاين، يا يخضع شعبو خاين، ويا المخزن الحق باين، يا المخزن الحق باين، غتجي راه حشومه وعار، عار وحشومه. احنا لا ما عندنا لا حق لا قانون، وخا هذه بلاد الحق وبلاد القانون وبلاد الديمقراطيه، وحيا سيدنا محمد السادس. وكنتحملكم نتوما مسؤوليه كصحابه باش الراي العام يوصلوا هذا الخبر ويعرف اش كيوقع. مع المواطن على الواجهه.